أهلا بكم أعزائي الطلاب في محاضرتنا السادسة بمادة اللغة الفرنسية لطلاب السنة الثانية بدمشق كلية الحقوق. إذن هذه هي المحاضرة السادسة. سندرس اليوم التمييز بين العقارات والمنقولات وتصنيف الأشياء القيمية والأشياء المثلية، الأشياء الاستهلاكية والأشياء الاستعمالية. إذن هذا هو موجز محاضرتنا، تبدأ من الصفحة 83 حتى نهاية الصفحة 87. إذن من الصفحة رقم 83 page 83. La distinction entre meubles et immeubles، التمييز بين المنقولات والعقارات. إذن la distinction، التمييز، entre، بين، meubles، المنقولات، et immeubles، العقارات. إذن meubles هي المنقولات، immeubles العقارات. التمييز بين المنقولات والعقارات، la distinction entre meubles et immeubles. سنبدأ أولا أعزائي الطلاب بتعريف المنقولات، وهذا التعريف موجود في الفقرة الأخيرة صفحة 85. إذن la définition des meubles، تعريف المنقولات، صفحة 85 الفقرة الأخيرة. Quelle est la définition des meubles؟ ما هو تعريف المنقول؟ سأقرأ التعريف. أذكر موجود في الصفحة 85 الفقرة الأخيرة تعريف المنقولات. On définit les meubles par rapport aux critères physiques comme étant toute chose qui peut se déplacer d'un lieu à l'autre sans détérioration. إذن كل شيء، toute chose، كل شيء، qui peut se déplacer، الذي يمكن نقله، peut se déplacer، يمكن نقله، d'un lieu، من مكان، إلى آخر، à l'autre، sans، بدون، détérioration، تلف. إذن المنقول هو كل ما يمكن نقله من مكان إلى آخر بدون تلف. إذن les meubles، toute chose qui peut se déplacer d'un lieu à l'autre sans détérioration. إذن هذا هو تعريف المنقول. بتمنى تعملوا مثل تعريف، يعني تجمعوا كل التعريف اللي عم ناخدها بصفحة واحدة، كل الترجمات يعني تعملوا مثل تقسيم تعريفات مع بعض والترجمات مع بعض. فلحد الآن مر معنا تعريف الحقوق العينية، الحقوق العينية الأصلية، الحقوق العينية التبعية، الحقوق الشخصية والحقوق الأدبية، يعني مر معنا عدد من التعريف. فبتمنى أنه تجمعوا خلال المحاضرات كل التعريف. إذن أكرر المرة الأخيرة، تعريف المنقولات موجود بنهاية صفحة 85 الفقرة الأخيرة page 85. On définit les meubles par rapport aux critères physiques comme toute chose، كل شيء، qui peut se déplacer، الذي يمكن نقله، d'un lieu à l'autre، من مكان إلى آخر، lieu هو المكان، à l'autre إلى آخر، sans، بدون، détérioration، بدون تلف. طيب هلا بدنا تصنيف المنقولات. La classification des meubles. ما هو تصنيف المنقولات؟ لدينا المنقولات بطبيعتها والمنقولات من حيث المآل. Les meubles par nature A
صفحة 86 86 les meubles par nature المنقولات بطبيعتها. B les meubles par anticipation المنقولات من حيث المآل. إذن A بداية الصفحة 86 les meubles par nature les meubles par nature المنقولات بطبيعتها. Il s'agit des choses susceptibles de se déplacer par leurs propres moyens ou d'être placées par une intervention extérieure. إذن هي الأشياء التي يمكن نقلها من تلقاء ذاتها مثل الحيوانات أو التي يحتاج نقلها إلى تدخل خارجي intervention extérieure مثل الكتاب الطاولة إلى آخره. إذن il s'agit des choses susceptibles de se déplacer par leurs propres moyens. هي الأشياء التي يمكن نقلها من تلقاء ذاتها مثل الحيوانات التي تعتبر من المنقولات ou d'être déplacée أو التي يمكن نقلها par une intervention extérieure بتدخل خارجي مثل الطاولة الكتاب إلى آخره. إذن A les meubles par nature il s'agit des choses susceptibles de se déplacer par leurs propres moyens. Exemple les animaux الحيوانات ou d'être déplacés par une intervention extérieure. Exemple la table, le livre, l'électricité, le gaz, etc. B les meubles par anticipation. B les meubles par anticipation المنقولات من حيث المآل. المنقولات من حيث المآل. ما زلنا في الصفحة 86 page 86. Il s'agit des biens immeubles mais qui ont vocation à devenir meubles. إذن المنقولات من حيث المآل il s'agit يقصد بها des biens immeubles هي عقارات ولكن mais qui ont vocation à devenir meubles بالنظر لما سيؤول إليه ستصبح منقولات. إذن هي عقارات لكن بالنظر لما ستؤول إليه ستصبح منقولات. إذن il s'agit des biens immeubles mais qui ont vocation à devenir meubles. Exemple, مثال les récoltes. La vente de la récolte, récolte بيع المحصول, récolte المحصول. La vente de la récolte, la vente بيع. La récolte المحصول à une personne إلى شخص qui va l'accueillir الذي سيقوم بقطافها n'est pas une vente immobilière ليس بيع عقاري ولكن منقول au regard de sa destination future déterminée par le contrat بالنظر لما سيؤول إليه مستقبلا وفقا للعقد. إذن أكرر les meubles par anticipation المنقولات من حيث المآل il s'agit des biens immeubles هي يقصد بها عقارات mais ولكن qui ont vocation à devenir meubles ولكن ستؤول لاحقا إلى أن تكون منقولات. Exemple les récoltes المحصول. الفقرة اللي بعدها صفحة 86 ضمن الفقرة B la vente de la récolte بيع المحصول vente هو البيع
la récolte المحصول, la vente de la récolte, بيع المحصول à une personne, إلى شخص qui va l'accueillir, الذي سيقوم بقطافه, n'est pas une vente immobilière, لا يعتبر بيع عقاري, mais mobilière, ولكن ينصب على منقولات au regard de sa destination future, بالنظر لمآله أو لما سيؤول إليه مستقبلا, futur, مستقبلا, déterminé par le contrat المحدد في العقد, بالنظر لما سيؤول إليه مستقبلا وفقا للعقد. إذن mais n'est pas une vente immobilière, ليس بيع عقاري, ce n'est pas une vente immobilière mais mobilière, ولكنه منقول, بيع يقع على منقولات au regard بالنظر de sa destination future إلى ما سيؤول إليه مستقبلا, déterminé par le contrat وفقا لما هو محدد في العقد. إذن il y a encore les meubles par détermination de la loi, les droits incorporels, الحقوق المعنوية, sont qualifiés des meubles, tels le fonds de commerce, مثل les parts sociales et les actions d'une société, أسهم الشركات. طيب هلا هيك بنكون أنهينا إلى حد الآن تعريف المنقول اللي هو موجود صفحة 85, آخر صفحة 85. تصنيف المنقولات, المنقولات بطبيعتها A و B, المنقولات من حيث المآل صفحة 86. الآن سننتقل إلى العقارات. Qu'est-ce que ça veut dire les immeubles? Les immeubles, c'est-à-dire العقارات. إذن les immeubles, العقارات موجودة بالصفحة 83. Les immeubles, quelle est la définition des immeubles? ما هو تعريف العقارات؟ Les immeubles sont les biens qui ne sont pas susceptibles d'être déplacés sans détérioration. إذن هو عكس التعريف السابق. هي الأشياء أو الأموال, هي الأموال التي لا يمكن نقلها من مكان إلى آخر دون تلف, عكس تعريف المنقول. هلا quelles sont les catégories des immeubles؟ ما هي فئات العقارات أو تصنيف العقارات؟ صفحة 84. العقارات بطبيعتها A. Les immeubles par nature. إذن A صفحة 84 page 84. Les immeubles par nature. Les immeubles par nature. العقارات بطبيعتها. Les immeubles par nature. Il s'agit des choses non déplaçables comme les fonds de terre et les constructions. الأشياء التي هي الأشياء التي لا يمكن نقلها comme les fonds de terre, الأراضي, les constructions, الأبنية. Il y a encore B, les immeubles par destination, العقارات بالتخصيص. Les immeubles par destination, B, العقارات بالتخصيص. Il s'agit à l'origine de meubles par nature. هي يقصد بها هذه العقارات بالتخصيص هي في الأصل منقولات بطبيعتها qui seront qualifiés d'immeubles par destination, التي سيتم تكييفها على أنها عقارات بالتخصيص. إذن les immeubles par destination هي العقارات بالتخصيص. هذه العقارات بالتخصيص هي في الأصل منقولات بطبيعتها ولكن تم تكييفها على أنها عقارات بالتخصيص
إذن il s'agit à l'origine de meubles par nature qui seront qualifiés d'immeubles par destination. الفقرة ب صفحة 84 هي العقارات بالتخصيص هي منقولات بطبيعتها تم تكييفها على أنها عقارات بالتخصيص parce qu'ils s'intègrent dans un ensemble de biens لأنها أدمجت ضمن عقارات بطبيعتها. طبعا في الشروط اللي هي انه يكون مالك العقار هو نفسه مالك المنقول، لكن لن نتطرق الى التفاصيل لانه هو درس لغة فرنسية. سنكتفي بالتعريف والامثلة والمصطلحات. طيب اذا هيك بنكون انهينا تعريف العقارات والمنقولات وانواع العقارات وأنواع المنقولات مع الأمثلة على كل منها. La définition des meubles، تعريف المنقولات، أنواع المنقولات، قلنا les meubles par nature، المنقولات بطبيعتها، les meubles par anticipation، المنقولات من حيث المآل. ثم تطرقنا إلى تعريف العقارات les immeubles، العقارات les immeubles، عرفنا العقارات وبينا سريعا أنواع العقارات، العقارات بطبيعتها والعقارات بالتخصيص les immeubles par nature، العقارات بطبيعتها، les immeubles par destination، العقارات بالتخصيص. إذن 83 84 و 85 التعريف مع الأمثلة مع الأنواع. بقي لدينا la classification des choses، صفحة 87 تصنيف الأشياء page 87. la classification des choses، تصنيف الأشياء. classification des choses، classification يعني تصنيف، les choses يعني الأشياء. في عنا les choses رقم 1 numéro 1 les choses fongibles et les choses non fongibles. les choses fongibles et les choses non fongibles. les choses fongibles يعني الأشياء المثلية. les choses fongibles الأشياء المثلية. الأشياء غير المثلية يعني القيمية les choses non fongibles. إذن les choses fongibles الأشياء المثلية، les choses non fongibles الأشياء غير المثلية يعني القيمية. هلأ حنقرأهم ونأخذ أمثلة عليهم، بس في عنا كمان التصنيف الثاني بنفس الصفحة رقم 87 page 87 les choses consomptibles. إذا numéro 2 les choses consomptibles et non consomptibles الأشياء الاستهلاكية وغير الاستهلاكية يعني الاستعمالية. les choses consomptibles الأشياء الاستهلاكية. les choses non consomptibles الأشياء غير الاستهلاكية يعني الأشياء الاستعمالية. إذن لنبدأ برقم 1 les choses fongibles et les choses non fongibles الأشياء المثلية والأشياء غير المثلية. ما هي الأشياء المثلية؟ تعريفها: les choses fongibles sont celles qui existent in multiples exemplaires et qui peuvent se substituer les unes aux autres. هي التي يمكن أن يحل أحدها محل الآخر. exemple مثال على الأشياء المثلية les pièces de monnaie القطع النقدية هي من الأشياء المثلية التي يمكن أن يحل أحدها محل الآخر. les pièces de monnaie قطع النقود. le blé القمح et les journaux
الصحف. طيب هلا en revanche بالمقابل les choses non tangibles الأشياء غير المثلية se caractérisent par leur individualité هي تتسم بخصوصيتها ولا يمكن لأحدها أن يحل محل الآخر مثل par exemple les animaux الحيوانات les fonds de terre الأراضي إلى آخره. إذن الأشياء المثلية هي الأشياء التي يوجد منها عدة نسخ qui existent en multiples exemplaires et qui peuvent se substituer les unes aux autres. ممكن أن يحل إحداها محل الأخرى مثل القطع النقدية أو القمح. كل شيء عادة يقدر بالوزن أو المكيال أو إلى آخره مثل الأقمشة القطن القمح. نحن هون عنا المذكور القمح لو بلي بيس دو موني النقود من الأشياء المثلية التي يمكن أن يحل أحدها محل الآخر. إذن الأشياء المثلية les choses fongibles الأشياء المثلية les choses fongibles الأشياء المثلية les choses fongibles. Exemple les pièces de monnaie النقود le blé القمح. يقابلها les choses non fongibles الأشياء غير المثلية les choses non fongibles الأشياء غير المثلية اللي هي الأشياء القيمية اللي هي تتسم se caractérise par leur individualité تتسم بقيمتها وخصوصيتها يعني لا يمكن أن يحل أحدها محل الآخر comme les animaux الحيوانات والأراضي les fonds de terre إلى آخره. التصنيف الثاني نيميرو 2 بنفس الصفحة page 87 les choses consomptibles et non consomptibles الأشياء الاستهلاكية les choses consomptibles والأشياء غير الاستهلاكية يعني الاستعمالية non consomptibles. les choses consomptibles الأشياء الاستهلاكية تعريفها celles qui se consomment par le premier usage هي التي تستهلك منذ الاستعمال الأول. إذن الأشياء الاستهلاكية هي التي يتم استهلاكها qui se consomme par le premier usage من الاستعمال الأول. مثال الخضروات والفواكه fruits légumes. les choses non consomptibles الأشياء غير الاستهلاكية أي الاستعمالية sont celles qui ne s'altèrent pas par le premier usage التي لا تستهلك منذ الاستعمال الأول. مثال الأراضي le fond de terre les vêtements الثياب et les voitures السيارات. إذن هذه هي محاضرتنا أعزائي الطلاب لليوم. التمييز بين العقارات والمنقولات la distinction entre immeuble et meuble. أنواع العقارات عقارات بطبيعتها immeuble par nature عقارات بالتخصيص immeuble par destination. أنواع المنقولات وتعريف المنقولات أولا ثم أنواع المنقولات meuble par nature منقولات بطبيعتها meuble par anticipation منقولات من حيث المآل مع الأمثلة. ثم أخذنا تصنيف الأشياء أشياء مثلية choses fongibles avec des exemples مع أمثلة et choses non fongibles أشياء قيمية غير مثلية. choses consomptibles أشياء استهلاكية et choses non consomptibles أشياء غير استهلاكية يعني استعمالية. سنقرأ بعض المفردات الموجودة أعتقد بالصفحة التي تتعلق بهذه المحاضرة وهي موجودة بالصفحة 95 بالجدول بنهاية الكتاب. صفحة 95 في عنا
العقارات، الجدول اللي هو في ترجمة الكلمات فوكابولير جوريديك المتعلقة بها المحاضرة. العقارات صفحة 95 immeuble. العقارات بطبيعتها immeuble par nature. العقارات بالتخصيص immeuble par destination. المنقولات بطبيعتها، إذن أكرر، العقارات بطبيعتها immeuble par nature، عقارات بالتخصيص immeuble par destination. المنقولات meuble، المنقولات بطبيعتها meuble par nature. المحصول récolte. الآلات machine. المنقولات من حيث المآل meuble par anticipation. الأشياء المثلية chose fongible. الأشياء غير المثلية chose non fongible. الأشياء الاستهلاكية chose consomptible. الأشياء غير الاستهلاكية أي الاستعمالية chose non consomptible. بتمنى تتمرنوا على هالمفردات اللي موجودة صفحة 95. نحن عم نتابع الفوكابولير بالجدول مع التعريف اللي أخذناها اليوم بالمحاضرة وأنواع والأمثلة. إلى اللقاء في المحاضرة القادمة. كانت معكم دكتورة مايا محمود. إلى اللقاء.